زوز عندها دم وسكر. يعني امبارح قلت لك رست الرب في الاخر يجي يزيدوا يهزوا لهم ولدهم عمره 55 سنين، ايش دخله 55 سنين في العجل؟ بسبع ذرية عنده تو من امبارح مرمي هني. كيفاش تحب تحكي معاهم هذا؟ معناتها هم يحبوا يديروا ثورة واحدة اخرى من غير حتى شيء، كما جوش بالسياسة بترسلهم في حل يربطهم. منصور بن شويخ، مالك بحار، معناتها رزقي نخدم فيه. روحنا قلت حكاية 9:30 هكاك، 9:45 روحنا. واقف نخلص في التاكسي في قدام الداري، معناتها ما هناش حتى 200 متر، كان طارت 200 متر على الدار ونخلص في التاكسي. الذر جاية تجري، أم جايين يجروا والكرهبة الشرطة بزوز وراها. التاكسي خلصت ومشي على روحهم يشحوا في التاكسي اللي كنت اني واقف عليه. كي ريتهم نقزوا كدا عمامي غادي كتها نقزوا كدا عند عمي، قلت له بربي رد بالكم، عندهم شباني مريض وعندنا اهل ولد عمي حبلة، رد بالكم تصير لكم مش مشكلة ولا حاجه. على الكلمة هذه طبق عليا وطفل الجنسية بالكرهبة ويكفر عليا ويفلت عليا في الكلام. قلت له هذيك ربي نشين، قلت لك هاك تشع في تاكسي قاعد كي خلصتها كنت نخدم على روحي وقاعد كيف مروح، هاك ما عندي ما قلتلكش كلمة عيب ولا حاجه. ما خلالي ما خلى ما قال لي تفليت كلام على كيفه هو، ربي على كيفه هو، واني نقول له يرحم والديك بارك الله فيك كبر قدرك. قلت له في العمر هذا معناتها انت تسمع فيا في الكلام. قال لي اطلع وتو نقول لك غادي كده وكلمة يا طحان ويا اللي بيك، ما خلى ما قال. طلعت معاه، جابوا الوليد الاخر الصغير ظهروه من وسط الدار، وهيك نسوين تتعايط وفضيحه في وسط الدار غادي كتها. وشدوا هكا الوليد، اللي ما يلحقش يضرب بالمطرق، اللي ما يلحقش بالبوني يضرب بالمطرق، بخمسة باركين عليه. وهو يا عمامي راني خاطيني، يا عمامي راني خاطيني، انا كنت كدا خالتي ومروح، انا كنت كدا خالتي ومروح. قال له تو توصل المركز غادي ونوروك. داروا بينا في وسط الكرهبة، داروا بعتالي جابونا المركز اللي كونفه كاملة في وسط المركز الداخل، اللي بالبونيه يضرب واللي يربرب يضرب، الكلها بالبونيه. منهم واحد صغير اصغر مني، معناتها ولدي يعني اكبر منه هو، ضربني بونيه على ظهري من تالي. تلفت له قلت له تو يرحم والدي، قلت له راني ما مداير حتى شيء يعني. قلت له ليش ضربني بونيه هكاك؟ تفل يدز فيا برا، قال لي خنفر. قلت له انت بتخنفرني يعني يا رسول الله؟ قلت له انت ولدي، انت من ند ولدي جيت باش تخنفرني يعني. دخلونا المركز، قعدنا شوية ثميتها ترقد تاخذك عينك حتى لا يصبح الصبح لا زرقت سمس، تاخذك عينك يقول لك نوض، يعود لك المرة الثانية نوض، مع باقي مرة اخرى نعسك النوم رقدت اوقف، اقعد واقف ما تحركش من بلاصتك. دراريه صغار ماركة 15 عام و13 عام، فهمت؟ باش ينقص المي ما خلاهش. وين بيجي ينقص المي ويقول له يا سيدي، مش حتى ما همش عارفين شنو يقول له، يقول له يا سيدي بربي بنقص المي، يقول له قاعد ثميتها زيد شوية حتى بعتين نفضى بيك. منهم واحد بال على سرواله، بال على سرواله، بال هبطولك تنتونك. قال اني في بلاصتك اني هاني تحشمت، في بلاصتك اني هاني تحشمت. دي ما كنت خليتها للظل هكاك، من هو الظل؟ ما كنت ذللت الطفل اللي بال على روحه يجي مع باباه، مع باباه ولا احترموا لا باباه ولا احترموه هو. تفليت كلام عندهم عادي، عندهم عادي. دخل علينا رئيس مركز، انت شبيك، انت شبيك، انت شبيك. جيت اني قلت له راني حكاية راه هيك وهيك. قال لي انتم وين تجوه نيتها طفل تسبلوا. قلت له اني ما نسبلش، قلت له مانيش عمر حجر، فهمت؟ راني قلت له بابا 6 صغار مش واحد ذريتي، قلت له معناتها ما شاء الله باش نجي تو نحدب بالحجر. ما خلى ما كفر عليا الدار فيها كيما حب. تعصبنت كسرت ال portable نتاعي ثم نظر فيه، فشيت غلي فيه، فشيت غلي في وسط ال portable. وبعدين مشيت للبولار نضرب روحي في وسط البولار نقتل روحي. كان جي العون قال لي شبيك انت مهبول شبيك؟ قلت له اني الكلام اللي نسمع فيه الموت اهون لي من اللي نسمع منه هو رئيس دائرة ولا شنو ولا رئيس فرقه ولا شنو. قلت له الكلام رئيس منطقة ولا مركز؟ هي رئيس منطقة بهذاك اللي بالسوريه واحد سوريا قصير معناها. ايوه قصير في كرش، ايوه لابس سوري هاك. قلت له يا رسول الله، قلت له تاع عمري عمر واحد جي طيح لي قدر هكاك. ما خلى ما قال لي الرب طالع هابط عليا كيما حبوه. في الاخر جي الصبح ولا يطلع يسامح فيا، قال لي سامحني والله غالب غلطت فيك. وزاد وقت اللي ظهر البرة معناتها كون كوها انا قدام كاميرا تصور واحد اني سامحني غلطنا ورا واحد. ما تجيش، مش معقولة هكاك، لا مش معقولة هكاك. ولا تجي لامي باباي، امي باباي في وسط قدانا في الدار، امي وباباي واهل خويا وخوتي الزوز، منهم واحد ها هو هذا. دخلوا عليهم شادين عليهم سلاح، قال لهم تتحرك واحد منكم يلوم كان نفس. وشادين طفل يفرشخوا فيه ثم لعبه قتلوه باربعة باركين عليه. منهم واحد هذا ود شلبايه معناتها قال بقدرة الله نسوانكم كل ما نستفعلوا فيه. مرة في وسط البلكون ويتفرجوا، مرة عادية واقفة في وسط البلكونة في دارها الفوق تتفرج، قال برا يرقد مع رجلك وبعد يخرج. هي صغار معناتها دايرينهم ذرية صغار معناتها الرب طالع هابط تفليت الكلام عندك كيف كيف، يسب لك امك، يسب لك اختك، يسب لك ترى شنو ندير لك نفعل لك، عندهم حاجة normal معناتها الواحد يعصبنوه هم يطوروا له اعصابه بالعاني باش ثماش انت ما تتكلم. هاي ليلتها ممكن الطفل هو اللي ضربني، هذا ثميتها كان درت عليه ضربني، هو ما يجيش حتى لقمة في يدي، كان درت عليه ضربت راهم قتلوني ثميتها، راهم قتلوني، ضربت قريب 20 اللي متعدي بالبونيه كلها اللي يضرب بالبونيه واللي يضرب بالمطرق، شادين كلهم حويقه في وسط ال couloir مع بعض، اللي تهبط الكرهبة بالبونيه مع بعضهم هكاك اضرب فرشخ كيما يجي. تلفت له تالي قلت له لا راني شباني، قلت له مش عمري عمر هذا، قلت له ما درت حتى شيء، يعني جاي تضرب فيا تاني فين باباك؟ قلت له معناتها ولدي اكبر منك يا رسول الله. لا منها مرت بالبكين قالت من العصب اني حتى تو قريب نبكي.